Hi guys، كيفكن؟ اليوم فيديو guys رح راقب ناس ما بالبيوت واشوف شو في فضايح واشياء كذي. قبل لا نبدا الفيديو تحطوا like وفاجر، ويلا نروح للفيديو guys. طبعا شوفوا، جهزت الادوات، جهزت سكني، كل شي جاهز. هلا لازم بس طلع علينا انه نروح للفيديو، انه نروح للبيوت ونشوف اكو في فضايح وكذي. Let's go. Okay guys، طبعا شوفوا في ناس هون، شوفوا في هون سيارة مشفى صافة هون بالشارع هيك، لا خبير ولا عقيم ولا شو. شوف شو في جواته. Wow guys، في هون شخص غريب ميت. Oh my God. Oh my God! Wow! لحظة، ليش هيك شكلك؟ Guys، ميت ومبسوط. المهم، wow، في واحد نفس مشيتي. تعال نصير أصدقاء، تعال. لا، وواثقة من نفسيها، مش واخد بالك؟ Oh my God guys، المدينة غريبة. Guys، شوفوا هالشخص كمان كيف شكله، شو هالشكل؟ المهم، في حفلة. تعالوا على البيوت نشوف شو في ناس. Okay قاعد في هون شخصين بيشبهوا بعضهم. Okay، بسم الله. انتبه قدامك، في هون ناس. Oh my God, what is that? Oh my God! What is Okay guys، لقيت بيت حلو، لقيت بيت حلو، بيت. Okay guys، طبعا في هون بنت جابت سيارة فجأة، وش؟ وفي هون بنت، هون سيارة، وش؟ شو الملابس؟ لابس ملابس نوم. Oh my God guys، شو هذا؟ Okay guys، خليني اروح ادور على ناس وارجع. يلا فوتوا فوتوا بسرعة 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 بسرعة. Okay guys، طبعا خلاص اخذنا مصاري. هلا guys نسرق هذا البيت. Oh my God، wow، سيارة مجانا. Okay guys، طبعا في سيارة شرطة، اطفاء اطفاء. شو مالكم guys؟ عصبوا مني. هذا عم صور انا. شاحنين روب. واحد عم يقوصني، شو عملت له؟ بعد عني لو سمحت، لا تقوصني. لا. Okay guys، طبعا في بنت هون عم بتغير ملابسها بالشارع، يعني بالشو. وين فينا؟ Wait wait wait، في هون واحد يا guys، هذا صرعني، ما بعرف شو قصته. شو بدك مني؟ شو بدك؟ شو عملت لك؟ اهبل. Okay guys، شوفوا اللي هذا الولد صاحب البيت اللي سرقت له اياه. هاي وهذا مجنون كمان guys، شوفوا هذا مجنون. اجا بيت guys، اجا بيت، يلا نسرقه، يلا. يما يما، وين الخزنة؟ وين الخزنة؟